ازيك؟ مفتقدك ووحشاني جدا بجد. تسلم لي. انا يا سيدي كويسه عادي، يعني هقول لك وحشه. هو انت مش ملاحظه ان بقالك فتره متغيره معايا؟ اسلوبك بقى مش اللي هو معايا. انا بقيت بشحت منك الكلمه على فكره. ده انت لما كنت بكلمك كنت في اوحش حالاتك، كنت بتقولي لي لو كنت وحشه بوجودك بقيت احسن. فاكره ولا عامله مش فاكره؟ عادي يا سيدي، ما تدقش يعني. عادي؟ لا مش عادي، انت متغيره وبقى كلامك بارد واسلوبك ابرد. ده ليه بقى؟ عشان انا اللي حبيتك صح؟ عشان جبتلك النجوم من السما، وعشان برضه عملتك ملكه، فبقيت بتتقال عليا مش كده؟ ما قلتش كده. ما قلتيش؟ لا ما هو واضح من غير ما تقولي. حد قالك ان انا عمى وما بحسش؟ طيب فاكره اول مره قلتلك بحبك كنت بتضحكي زي العيال الصغيره فرحانه ازاي؟ دلوقتي الضحكه بقت غاليه وتقيله على قلبك. دلوقتي انا اللي بتحايل عليك عشان ترد عليا، مع انك زمان كنت انت اللي بتفضلي تكلميني طول اليوم. انت مكبر المواضيع. كبر المواضيع؟ لا انا فهمت الموضوع بس متاخر، وعامه هو حقك تبيع وبتشتري. عارفه ليه؟ لما تحط حد في مكان عالي فوق وما يصونش المكان ده ولا يقدر انك انت اللي طلعته فوق، لما الحد ده ما يصونش النعمه اللي خلت الناس كلها ترفع راسها عشان تشوفه كده في العالي، فطبيعي ان انا مش هزعل لو لقيتك بتعمل اكتر من كده، لان اللوم مش عليكي، اللوم عليا، انا اللي استاهل. بس اللي عليكي هو اللي هينزلك، ولما تنزلي تاني عمري ما هبص لك. بقول لك ايه، اسمعي بقى الجديد، كملي حياتك مع نفسك وما تزعليش نفسك يا ستي. انا اللي حرفيا ما كنتش عايزك ولا عاوز الحب اللي كان مالي قلبي. انا قلبي مات على ايدك. الف سلامه. استنى بس، خلاص انا اسفه، انا بس عصبي تعبانه شويه. يا ست مش مستاهله تضرري مواقفك. الموضوع مش عتاب واعذار، الموضوع كله تراكمات، ودي المره المليون اللي اسلوبك فيها يبقى زي الزفت معايا، وانا مش مضطر اقبل، لان اللي انت مش عارفاه انك فعلا مش عارفه انت ولا قدرتي واحد تعب قوي عشانك. الموضوع اكبر من انك تقول انا اسف. انا يا ابيض يا اسود، ولو عدينا النهارده بقينا فل، بكره هنرجع تاني زي الضلمه والسواد والليل. الوان غامقه بتجيب الزعل، وانا الدنيا دي علمتنا حاجه يا بنت الحلال، اللي يصني جزمته فوق فوق على دماغي، واللي ما يقدرنيش اسيبه فورا وما ضيعش من عمري وقت ومشاعر واحساس يروح على الفاضي، واشوف غيره يقدرني. عادي نبدا من تاني مع ناس تقدرنا، ولا اننا نكمل مع ناس ما تشبهناش. وانا قررت انك تكوني ورقه في ايدي وحرقتها عشان اتدفى من البرد. وصباح الخير يا جاري، انت في حالك وانا في حالي. سلام. جيتلك على ملا وش حبيبي قصد ضربك، وجاهدت كتير من اجل ان يكون ليا رصيد في مشاعرك، وعملت من البحر طحينه وكنتلك المركب والمينا من اجل انك بيا تحسي، وشاهدت الحق اني اتعذبت لاكون في حياتك ذو قيمه، ايام وشهور واكتر بكتير وبلياليهم، زي العسكرة حوالين ارضك رايح جاي عليك في اليوم يمكن 30 مره سيادتك. سبت اللي ورايا واشغالي وخليتك شغلي لوحداني. تروحي فين؟ جايه منين؟ مين اصحابك؟ مين بتحبي؟ كنت براقبك من على بعض طول الوقت واطول وقت، كنت بحاول افهم حركاتك، كنت بحلل برضه طباعك، هي اجمع كل المفروض والمرفوض من اجل ان اوصل ليكي. وقعدت على الحال ده وقت انما ايه، كل مسجون بيقضي عقوبه ومسحول في اشغاله الشقه اللي هي انت، وكل شويه يكسر طوبه من اجل انه يخلص شغله اللي هي انت. على الحال ده يا ست الناس لعيونك شقيان علشان المس نورك، ولا زلت لحد اليوم هذا عندي الاحساس والطاقه ان افحت انفاقي تحت الارض من اجل ان اوصل على بيتي. عندي الطاقه ان اسافر من اسوان للهند جري وعلى رجل ان شاء الله اوصل في 2029. جوايا ليك حنين ومشاعر لو نطق عليا نعمه ربي لا يخلوا الحجر الصخري ليه. ولولا انك هتقول اني بأفور بقول في كلام جامد دون مفعل، لو قلت ان انا عندي مشاعر ليك اكتر من ابوكي بذات نفسه ومن امك لا تصدقي من غير تفكير. تعرف ايه؟ علشان الحب ملوش ملكه، ولا حد بيعرف ليه بيحب وبيضحي من اجل حبيبه، بس اللي ياكد لك احساسي وصدق مشاعري وكل اللي بقوله اليكي ان في ناس بيضحوا بارواحهم بالكامل من اجل ان التاني يعيش. وما كانش بعيد على احساسي ان لازم الامر ان اموت بس انت اللي تعيشي، مش شرط ان لما اموت علشانك بعديها تكون فاكراني او لا، وحتى تحبي بعدي او حتى تعيشي صايمه عن الحب، مش شرط ده كله. اصل الميت مات وانتهى امره، لكن الشيء الهام في الموضوع ان انا مش هندم على روحي انها راحت علشانك، علشان احساسي كان بيقول لي انك تستاهلي، وان كان في حاجه بعد الموت ممكن اقدمها من اجلك هبقى اسعد واحد لما اقدمها. شفت الحب بيعمل ايه؟ في واحد ممكن يبقى اغنى الناس ومعاه من المال 100 مليار ويضيع نصها من اجل واحد غلبان شافه في الشارع، فمشاعره حركها الراجل فاداله نص الثروه بدون ما يكون مستني مقابل، ولا عمره بعدها كان ندمان. تعرفي ليه؟ علشان حس ان الراجل الغلبان كان يستاهل. يا حبيبتي الحب ماهوش لزقه بتداوي المجروح من جرحه، لا الحب اكبر من كده بكتير. الحب مشاعر لو طلعت فتعالج الاعمى من مرضه. الحب علاج السرطان اللي الناس مش عارفه تعالجه، انك تفهمي يعني ايه حب وتخش في دايره العشاق وقلبك يدق باسم حبيبك ومشاعرك بلا وعي تروح له
مع انك اذكى الخلق واقواهم ومحدش يقدر يلوي ايديكي، بس الحب الشيء الوحداني اللي بيروي دراعك بإرادتك وبيأمر عقلك يتحرك وبيأمر قلبك كي ينبت. بنروح النار وبندخلها وعارفين اننا ممكن نهلك، بس يعيش المحبوب ولا حاجة تأذيه. شفت الحب وناره وحيرته وشوقه وغيرته وطعمه وسيرته بيوصل أطرافه لإيه. أنا قادر إني أعيش على حبك وإن شاء الله ما وصلكيش في الآخر. قادر أجيلك طول عمري حوالين بيتك وأكون حارس أملاكك، والبرد إن كان ثم عليا مش في دماغي يهون من أجلك، والحر إن كان جاي لي شديد هفضل حارسك مش هتحرك، من أجل إن أحس حقيقي إن أنتي بأمان وبخير، لكن وبشرط مفيش في فصال، إن أنتي تكوني فعلا تستاهلي. قادر أحسس قلبك حبي وإن كان قلبك كان صخرة، قادر أخلي الصخرة تلين وتخش في دين الإسلام حتى لو الصخرة كانت كفرة. قادر أحول كل جروحك وأعوض أسود أيامك وأشيل النار من قدامك واحميكي من برد الصحراء. كل ده واكتر قادر ليه، بس سؤال واحد مش راضي يروح من بالي: هل انت مقدرة إحساسي؟ هل انك تستاهلي أموت من أجل ان انت اللي تعيشي؟ هل كل ما أفعل من أجلك هتعتبريه شاب مجاهد لقى حلمه في واحدة أمامه فقرر إنه يعدي النار ويخش في حمام البركان ويطلع السلم للآخر ويعافر من أجل ياخدها؟ هل هي هتقدر دوت وتبادله نفس ما سولها؟ في ناس جواها إرادة تهد العالم، وأنا ربك خلاني منهم، بس بشرط إنك تفهمي معنى التقدير، وإن اللي جالك صبح وليل وقلب الدنيا من أجل إنه يلفت نظرك ويخلي مشاعرك تتحرك كان لازم قلبك ليه يميل. ولو انت ما قدرتيش مجهوده وتعبه القاسي من اجله يكون لك، فانت ما تستاهليش صدى صوته انه يقولك حتى ازيك، ولا تستاهلي سنتي واحد من اللي بيعمله علشان انا ندمان علشان في الاخر ما قدرتيش وفهمت حبي باني ضعيف مذلول وجبان. فكرت زورا ان بدونك فهكون وسط الناس عريان، وبدأت بعد ما حبيتك تتقلي، وبدأت تديني من ريقك قطرة، وبدأت تشد عليا حبالك. فكرت ان لما تشد حبالك فهجيلك جري واقولك لأ ارجوك رخيه، وان بدونك زي السمكة بره المية اموت لو سبتيني وحيد. كم كنت الساذجة في احساسك بيا، وكم كنت الساذج اني اعديلك بحر المية وانا عارف اني ممكن اغرق. انا لما عشقتك فعملت حاجات لعمر بشر يعملها لك، وانا اهو قدامك وامامك. ان كان في مخلوق قبلي عملك ربع اللي عملته، في حقه عليك تكوني معاه وتشوفي طلباته بالكامل وتنفذيها له ايا كان ايه، علشان ده اسمه رد جميل. وان اللي خلاكي في حياته ال24 ساعة بتوعه يستاهل من ريقك نيل. وان كان مفيش غير اللي عملك كل ما يجي وما يجيش في خيالك، فازاي تتقاسي عليه؟ قولي ازاي وانا اصدقها؟ عاوزاني اصدق ايه وانا اصدق؟ عاوزاني اصدق انه وهبت حياتي اليكي، وفي وقت غروب الشمس احوطك، وفي وقت شروق الشمس اجيلك، والمردود في اللي انا بعملهولك لا شيء. هو البني ادم ايه جبره يعمل كل ده ليه؟ انا حبيتك من قبل ما قبلك، وبنيتك بيتي في خيالي، وبدأت اتعامل وياكي من قبل ما اشوفك على انك ام عيالي الجاية عالية. بس انت بوظت الرسمة ونهاية القصة بدون ختمة. هتعيشي طول عمرك ندمانة انك ضيعتي من ايدك انسان صعب تلاقي زيه في عمرك. وصحيح الارض عليها غيري، وصحيح في غيرك وكتير، لكن لو جبت 90 سنة او حتى وصلت 2000 هتقولي كان في واحد في حياتي ضيعته بايدي وبغبائي، وكنت مفكرة ان انا صح وان بتصرف وياه صح، بس طلعت الهبلة الساذجة. جات لي الفرصة الذهبية لغاية عندي، وانا من طمعي دوست عليها وقلت هيجي اللي احسن منها، بس طمعت في حاجة مفقودة وسبت بايدي حاجة موجودة، وساعتها ندمك هيحوطك زي الكوابيس مش هتفرقك، زي اللي قتل واحد في الشارع من غير ما يكون ليه ذنب في حاجة، فبيقعد بالايام يتألم ويقول انا ليه قتلته؟ انا اللي اتسرعت وحطيت سكنتي في رقبته، كان ممكن تخلص بشياكة، كان ممكن نوصل نهايات زي البدايات حلوة جميلة، بس انت رفضت الشيك كان قيمته اكبر من كل رصيد العالم. ونهاية الحدوتة بقولها لك ان جيتي يوم وطلبت العفو وقلت لي انا اسفة وندمانة ويا ريت اننا نرجع ونكمل، فهيبقى القصة ناقصها ستوري، والختمة في ستوري بتقولك ان انت ما كنتيش ليا جولييت كي يكون ليك روميو. انا قدت صابع العشرة بقلبك ومشاعرك لم تثمر لي ثمارها، وبكل قساوتك رديتي على كل جميل ليك عملته ببشاعة وبأسوأ نية. فانا ليه اعود للقاسية قلوبها؟ فكرة مش اني اعود لك، فكرة ان انت حقيقي قاسية، وانا اكره ما يكون في حياتي ان اعاشر ناس جحدة قلبها ما يلينش لحب الناس، فطبيعي قلبها ما يلينش ان تلاقي حد
دي واحدة يا عم الحاج ما بتحسش. ازاي فكرتها بيك هتحس؟ الفكرة مش اني بعدت، كان ممكن حالا ارجع لك، بس ازاي ارجع لك وانا عارف انك قلبك مات من الاحساس. انا مش عاوزك بكل ارادتي، وهدور على حد شبه لي يشبهني في طيبتي وفي مشاعري، ويقدر تعبي ومجهودي ان شاء الله بكلمة طيب خاطري. لو قال لي شكرا من قلبه فانا كده متفل و10. خليني احسم لك دي القصة واقول لك سطرين النهاية، علشان صورتي اللي انت فاكراها بتميل من الهوا فلا، صورتي ما بتملش ونجالها شلال اعصار، ولا تتهز ان شاء الله بسنتي، لا في برد الليل ولا حر نهار. يا جميلة الناس اسمعي مني وما تراجعيش، انا مش شاعر زور في الملعب، وكلامي ماهوش زينة في كاس. انا قادر بكلام ابن المعبد واهده بنفس الاحساس. قلب اللي كان بنبض اسمك بقى كاتبك نقطة في سطر حزين. والطيب يا جميل لما بيقلب ما بيرجعش في مرة يلين، والعمر كرامتي تنخ لحد. ونجيتوا معايا في جولة عند، فهشوطوا الكرة بره الملعب والماتش يبوظ على الجهتين. ملك الغابة لو كان بيضعف والناس هي اللي تمشيه، ما كانش زمانه ملك الغابة، ولا كانت الناس كلها بتهابه وتضرب له تعظيم سلامين. واللي بيفهم بيريح، واللي يفهم قوتنا دي ضعف، ده واحد ساقط سنتين. لا عمرنا كنا ضعاف في الحب، لكن مطرح ما يجيبنا مزاجنا كنا بنعمل. فرق كبير انك تعرف ان اخترت ان اعمل لك واهد الدنيا عشان اوصل لك بمزاجي وبإرادتي الكاملة، عن انك تفهم ان انا مش قادر ابعد عنك، او جيت لك علشان مش لاقي زيك تبقى عبيط وفهمت تمامي بعكس السير. الفرق كبير، ودليل ما اقول ان انت اهو رجعالي دلوقتي الي العشقة الولهانة طالبة العفو. واهو لما انا سبتك وعرفت ان نزولي الكومي في الكوتشينة معناها خلصت، فبدأتي تظبطي ويايا وترخي حبالك المشدودة وبتلعبي دور المشتاقة، مع اني لو جيت وطوعتك كنت هتتمسكي لحد ما تتمكني وهترجعي تاني لأصلك القاسية اللي ملهاش كتالوج. لكن انا عدلت القوانين وقفلت بيباني بكوالين، ولا يمكن يوم هفتح حالك. والوقت بقولك بإرادتي انا جيتلك عاشق على ارضك، واذيت العاشق بإرادتك. الوقت زحفالي برجلك عاوزان افتح لك من تاني، فانا ردي وبكل برود ان لعبتك 10 ضمنة، وحطيت يك السه في يمينك وده السه في شمالك، وخليتك تسحبي كل الضمنة، وما كانش في ايدي غير الدوسة. وما رميت الدوسة في وشك وقفلتها وفي نص دماغك وشك جاب اغمق الوان، وبتحايليني تاني اهو العب غيرها. دلوقتي اما خسرتي عاوزة تعوضي مرك بحلاوتي. لا انا اسف مش لاعب، قفلة وضمنة.